ابو عباس محمد عياي ولا يهون السامة. تسلم ابو ضياء. الله يسلمك. هاي رسالة اريد اوصلها لكل واحد راعي مسؤولية وصاحب اخوان وصاحب عزوه، لان ناسنا اهل السداره معرضه للطلايب. هواي عندنا شيوخ وياويد تنقل للحكي بس ما لهم مجازات، وخاصة الخير الما يرشي هاي الهوسه بحقه. الله يسلمك. الخير من يقصدك لازم توجبه، اللي يجيك بماي قصته لا تعاب الماي، يعثرك والبخت يحيود مو لعبه. وانت السالم ابو عباس. الخير من يقصدك لازم توجبه، اللي يجيك بماي قصته لا تعاب الماي، يعثرك والبخت يحيود مو لعبه. التحشمه غير تعلى الستر مو مندوه، بالك بالحكي تعجبه. الدنيا لو خلط منهم نخاو الموت، وتظل بين العرب نيران نمذجبه. الدنيا لو خلط منهم نخاو الموت، وتظل بين العرب نيران نمثجبه. لهم حق العلينا ولازم نيازيه، يعدلون الحكي لو واحد يخربه. الله يحفظك. لهم حق العلينه ولازم نيازيه، يعدلون الحكي لو واحد. ودوم الخير ما منكور يا الراس وراسك. الله يحفظك. الله يسلمك وانت السالم.